السلام البنات، كي دايرين؟ بخير، نتمنى تكونوا كلكم على خير وبخير. رجعت لكم بوصفه البرد غزاله. البرد النتيجه ديالها في اسرع وقت، في 3 ايام. بالنسبه للامهات اللي عندها الوليدات في هذه الوقيته، راك عارفين الدراري الصغار ضربهم البرد. الكبار اللي عندها وليدات هكا يكحبوا غزاله البرد الرحمه في 3 ايام. ما كيبقات لا كحبه لا حتى شي حاجه. اقسم بالله الا فنا غتجربوا وغتجيو ترحموا لي على الوالدين وغتخليو لي دعوه زوينه. ندوز معكم الوصفه باش ما نطولش عليكم. مهم، عندنا الحامض نص حامضه، سكينجبير طري مغسول مزيان، وعندنا العسل الحره. عافاكم ضروري من العسل الحره، ضروري. العسل الحره هي اللي فيها الدواء، اما العسل الاخرى ما العسل الحره هي اللي فيها الدواء. ومهم كتاخذوا ربيع ديال سكينجبير على قد معلقه صغيره. المهم بالنسبه للدراري الصغار معلقه صغيره. انا كناخذ طريف هكا كنحكو مزيان بحال هكا. المهم كناخذ معلقه محكوكه وكنديرها في الكاس. بالنسبه لي على حسب الكبير ياخذ معلقه مع عمرش ديال سكينجبير مطحون. المهم كديروها في الكاس وكتعصروا عليها الحامض، واحد 4 ديال المعالق هكا ديال الحامض صغارين. الا كانت معلقه كبيره 4 ديال المعالق كبار. المهم كتاخذ، انا بالنسبه كنديرها دابا لولدي عنده 6 سنين، انا خديت 4 ديال المعالق ديال الحامض وكندير معلقه ديال العسل مع مرش. المهم انا على حسب، انا قريبه تقاد ليا درت غير هاد الربيع اللي عندها العسل، دير معلقه ديال العسل حر. العسل الحره هي الدواء. المهم كتخوي عليها الماء غليان، يكون غليان، غليوه مزيان وخليوه يفتر غير شويه، ما يكونش بارد وما يكونش غليان. المهم باش يطلقوا لنا دوك المكونات، طلق لنا الحامض وسكينجبير. كنخويو الماء غليان وكنسدوا عليها شي طبيسل وكنخليوه حتى كيطلق مزيان. المهم خليوه حتى يطلق مزيان وصفيوه بحال هكا. المهم صفيوه وعطيوه يشرب قبل ما ينعس، مره واحده قبل ما ينعس باش يتغمى عليها ويعرق. وفي الصباح فاش يفيق يفطر حتى يفطر. ما تعطوهاش الدراري الصغار قبل الفطور، على حساب سكينجبير قاصح شويه حتى يفطر. وعطيو ليه راه الرحمه والله العظيم الا غزال وصفه غزاله البرد وغترحموني عليها فنه. والله غير جربوها وما تعكزوش عليها، راه فنه ما خسرتوا والو. جربوها 4 ايام وغترجعوا عندي وغتشكروني عليها. وخلوا لي دعوه زوينه، ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله.